جيبه. عيل سوي رقصة بياض، جيب لي واحد كرك يلا بياض، طق سيارة بوليس يلا يلا. سولي رقصة تانية، رقصة البطريق ولا 6-8. يا اخي دوس عندي خوش فصلة، يا اخي تفوز والله خوش رقصة. يا اخي دوس عندي خوش فصلة، يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو، ديكوريشن ماله حلو. سولي رقصة المارشميلو، ربعناها فوق كله كامل كيلو. رفيجك طايح كتفه كان يهزه هز، جاي من زامر والليل مبيش في عبولي يا ولد، لان احنا شايلين هالليلة يوبا شيل. اقول عطني رقصة طق لي صرناي، اقول عطني رقصة كلمة